لله رب العالمين فرض الصيام وجعله تأديبا للنفس وتهذيبا لها، فإذا صام العبد زكت نفسه وارتفعت روحه واستيقظت الفكرة في رأسه، فإذا امتلأت المعدة نامت الفكرة. فالصوم حرمان مشروع وتأديب بالجوع وتذلل لله وخضوع. صم يوما شديد الحر لحرارة يوم النشور، وصل في ظلمة الليل ركعتين لظلمة ووحشة القبور، وحج حجة مبرورة لعظائم الأمور، وتصدق صدقة واخفها تنفعك يوم النشور. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفع قائلها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وأغلقت أبواب جهنم فلا يفتح لها باب، وفتحت أبواب الجنة فلا يغلق لها باب. ثم ينادي مناد من قبل الحق فيقول: يا باغي الخير أقبل، ويا قاصد الشر أقصر. رمضان أقبل، اللهم بلغنا شهر رمضان. رمضان أقبل يا أولي الألباب فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب. وتهيئوا لتصبر ومشقة، فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقائد جمعنا إلى جنات ربنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى تورمت قدماه. اسمع إليه بعد أن تصلي عليه. إذا حشر الناس يوم القيامة وتمنى أن يفصل بينهم حتى ولو إلى النار، وفوق 1000 قدم، والذي سرق بيضة يحملها. تقدم محاميان ليدافعان عن المؤمن، أما المحامي الأول فهو القرآن، وأما المحامي الثاني فهو الصيام. أما القرآن فيقول: يا رب منعته من النوم ليلا فشفعه في فيشفع. وأما الصيام فيقول: يا رب منعته من الطعام نهارا والشهوة فشفعه في فيشفع. أبا القاسم سيدي يا رسول الله، إن الصلاة على النبي تجارة فاظفر بها تنجو من الدركات. صلي عليه، صلي عليه
صلي عليه في كل يوم حتى تفز. صلي عليه في كل يوم حتى تفز بمثلها في كل يوم عشرات. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم وأنعم وتحنن وتمنن وتلطف وتعظم على من أرسلته رحمة للعالمين وإماما للمتقين وحجة على العباد أجمعين إلى يوم اللقاء والدين. وارض اللهم عن آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، أخص منهم بالذكر أمراء المؤمنين بالحق ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن عمي نبيك الكريمين خير الناس الحمزة والعباس. وارض اللهم عن الحسن المجتبى وعن الحسين الشهيد المدفون بأرض كربلاء. وارض اللهم عن بضعة الرسول أم أبيها فاطمة الزهراء البتول. وارض اللهم عن أمنا المبرأة الطهرى عائشة الصديقة. وارض اللهم عن التابعين وعن الأئمة المجتهدين في الدين وتابع التابعين واشملنا معهم برحمتك يا كريم آمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة القاصرة المذنبة المسرفة بتقوى الله العظيم وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى هي النجاة غدا والمنجاة أبدا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ثم أما بعد، فأستفتح بالذي هو خير، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فيا قرة العين ويا تيجان الرؤوس، يا طلاب القرآن وعشاق الفضيلة، حياكم الله تعالى جميعا في الجمعة الأخيرة لشهر شعبان، وطبتم وطاب ممشاكم. وأسأل الله العظيم الحليم الذي جمعني بهذه الوجوه النيرة المباركة على طاعته ألا يخرجنا من شهر شعبان إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مبرور، وأن يبلغنا جميعا شهر رمضان. قولوا آمين. أيها السادة، أيها الأحبة، وكأنني أقف بين يدي حضراتكم نتذكر سوية بالأمس القريب كنا نقول اللهم بارك لنا في رجب، ثم انقضى شهر رجب، ثم بدأنا في الجمعة الأولى لشهر شعبان تكلمنا عن فضل العبادة في أوقات الغفلة، ثم انقضت الجمعة الأولى، ثم تكلمنا في الجمعة الثانية عن ليلة النصف من شهر شعبان، ثم انقضت الجمعة الثانية، ثم في الجمعة الثالثة عن أعظم هدية نزلت على المسلمين في شهر شعبان، ثم انقضت الجمعة الثالثة، وها نحن اليوم في الجمعة الأخيرة لشهر شعبان. ما هذا أيها السادة يا أمة محمد؟ الأيام تنقضي، الأشهر تنقضي، العمر يركض. إن في ذلك لذكرى لمن ألقى السمع وهو شهيد. في العام الماضي كان معنا أحبة صاموا معنا وصلوا التراويح معنا في عام 2025، وأين هم الآن في عام 26؟ أيام قلائل تفصلنا عن شهر رمضان. كانوا يدعون الله بقلوب خاشعة خاضعة، اللهم بلغنا شهر رمضان. منهم من غيبهم الموت، ومنهم من منعهم المرض، فهم الآن على الأسرة البيضاء ينتظرون عطاء الله. فنسأل الله تعالى برحمته
أن يرحم أمواتنا الذين كانوا يصومون معنا في العام الماضي، وأن يجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، وأن يشافي مرضانا كل مريض مرضه استعصى على الأطباء غير مستعص عليه. أيها السادة، حتى لا ينسحب بساط الوقت من تحتي، وها نحن على أبواب رمضان، والسائل منا يقول: كيف نستقبل شهر رمضان؟ كان السلف الصالح رضي الله تعالى عنهم يسألون الله تعالى قبل 6 أشهر، يقولون: اللهم بلغنا شهر رمضان. وها نحن اليوم نقف على أبوابه. لا بد للمسلم أن يعي هذه الأيام، أن يضع له خطة، هدف، كيف يعبد الله تعالى في شهر رمضان. ونحن ننتظر انتظارا مريرا، نسأل الله تعالى أن يطيل في أعمارنا لكي نشهد رمضان ولو ليوم واحد. فالأمة الإسلامية اليوم والدنيا بأجمعها والسماء تتزين والجنة ستفتح أبوابها لاستقبال هذا الشهر الميمون العظيم. وأنت أيها المسلم لا بد لك من برنامج تضعه في ذهنك كيف تعبد الله تعالى في شهر رمضان. أولا قبل كل شيء وأنت جالس قبل صلاة المغرب لليلة شهر رمضان، فإذا سمعت هذا الخبر من إحدى برامج التواصل الاجتماعي أو عبر التلفاز أو عبر مصدر موثوق، أول ما تسمع يوم غد هو أول أيام شهر رمضان مباشرة، كما قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويستحب للعبد أن يسجد سجدة شكر. قبل كل شيء تسجد لله شكرا. لماذا؟ لأن الله أطال في عمرك وشهدت هذا الشهر العظيم. هذا الشهر لا يرحم فيه إلا مرحوم، اسمع، ولا يحرم منه إلا محروم. فنسأل الله تعالى أن نكون من الصنف الأول من المرحومين، ولا يوفق فيه إلا موفق. فأول ما تضع في ذهنك، احفظ هذا جيدا، أول شيء أن تسجد لله شكرا، لأنه أطال في عمرك لكي تشهد هذا الشهر العظيم. ثم يسن لك ما سنه النبي عليه الصلاة والسلام لك أن تقول: هلال يمن وإيمان وسلم وإسلام، ربي وربك الله، اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلم والإسلام. ثم وأنت جالس بينك وبين نفسك، بينك وبين الله، تعاهد الله تعالى، تقول: يا رب أعاهدك أن أعبدك في رمضان ما استطعت، وأن لا أعصيك ما استطعت، بينك وبين الله. ثم تنوي من هذه اللحظة أن تصوم شهر رمضان كاملا. لماذا من هذه اللحظة؟ لماذا من اليوم؟ لأننا لا نعلم من منا
ستدركه المنية قبل شهر رمضان. فإذا أدركت المنية واحدا منا وقد نوى لصيام شهر رمضان، اسمع، قال الله تعالى في كتابه العزيز الوجيز البليغ: ومن يخرج مهاجرا إلى الله ورسوله من بيته ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. ثم في الحديث الذي رواه الإمام البخاري من حديث سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه وارضاه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية إنما العمل بالنية. إخوان، سبب هذا الحديث: رجل قد عشق امرأة فأراد أن يهاجر لها، اسمها أم قيس، فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليها. فسمي حديث مهاجر أم قيس. فأنت من هذه اللحظة، من اليوم، اعقد النية، لا تخسر شيء. وأنت جالس من هذه اللحظة، من اليوم: يا رب، نويت أن أصوم شهر رمضان لهذا العام 2026 كاملا، حتى إن أدركت واحد منا المنية فالأجر على الله. وأنت نويت، ونحن نتعامل مع رب كريم، رب رحيم. نحن لا نتعامل مع البشر، نحن نتعامل مع أكرم الأكرمين. ثم في هذه الأيام أن تسأل الله تعالى أن يبلغك شهر رمضان، ثم لا تكتفي فقط بأن يبلغك، لا. يقول الشيخ عبد الرحمن صاحب التفسير الميسر، عبد الرحمن النسفي، يقول: إذا سألت الله أن يبلغك شهر رمضان فلا تنسى أن تدعوه أن يبارك لك فيه. لماذا؟ قال: فليس الشأن أن تبلغه، وإنما الشأن ماذا ستفعل فيه. ونحن نرى في نهار رمضان من الرجال من بلغ من الكبر عتية، بل وحتى من الشباب والفتيات يفطرون جهارا. هذا حول شهر رمضان إلى محنة. رمضان يأتينا منحة، لكن هذا الذي يفطر في نهار رمضان من غير عذر شرعي جهارا أمام الناس، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. وفي رواية: إلا من أبى. المجاهر من؟ الذي يجاهر بالمعصية أمام الناس. أنت عندك عذر شرعي، مريض، أو إحدى أخواتنا أو بناتنا أو أمهاتنا معذورة شرعا، طيب لماذا تأكل أمام الناس؟ هؤلاء حولوا شهر رمضان إلى محنة، فقال: لا تنسى أن تدعوه فتقول: بارك لنا فيه. فليس الشأن أن يبلغك رمضان، وإنما الشأن ماذا ستفعل فيه. ثم أن تضع لك خطة على أقل تقدير، ولا تسامح نفسك فيها. أقل تقدير أن تقرأ كل يوم جزء، كل يوم. فكان السلف يختمون القرآن كل 3 أيام في رمضان. وكان سيدنا الإمام أبو حنيفة عليه الرحمة والرضوان يختم نهارا وليلا، له ختمة في النهار وعنده ختمة في الليل. أقل تقدير أن تقرأ كل يوم جزء.
20 صفحة تقسمها كل وقت صفحتين، عندنا 5 أوقات. ثم وأنت تقرأ القرآن في أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، أول صفحتين 3 بديت تشوف نفسك تتعب، يصير عندك ضيق، ربما تتثاوب، ربما تمل. راجع نفسك، راجع حقيقة التقوى في قلبك. تذكر قوله تعالى: كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل لهم اقعدوا مع القاعدين. تذكر هذه الآية. إن أصبح عندك خلل في العبادة في أول أيام شهر رمضان، راجع حقيقة التقوى في قلبك. ثم أن تواظب على أقل تقدير وقتيا في صلاة الجماعة. ثم أن تنوي اعتكاف قيام الليل في كل يوم. كيف؟ صلاة التراويح تسمى صلاة القيام، ونحن بفضل الله تبارك وتعالى وللسنة الخامسة في جامعنا عندنا صلاة التراويح 20 ركعة على الأصل، على المذاهب الأربعة. تدخل إلى المسجد تقول: يا رب نويت اعتكاف قيام هذه الليلة. ثم في أول ليلة إذا بلغك الله تعالى شهر رمضان تنوي صيام شهر كامل. لماذا؟ وإن كان بعض الفقهاء يقولون في كل يوم نية، والنية هنا محلها القلب ومعناها القصد والإرادة، ولا يشترط التلفظ بها. يعني أنت خرجت من صلاة العشاء أو من صلاة التراويح، تروح تشتري بيض، تقول له بيض، في داخلك هذا البيض للسحور، أو تأخذ صمون بألف، هذه نية. أو حينما تريد أن تنام توقت الموبايل للسحور، هذه نية لا يشترط التلفظ بها. فبقية الأيام إن نسيت أن تنوي، نية أول يوم تجزئ عن شهر كامل. ثم لا تنسى السحور. أقل تقدير، عندك وظيفة، عندك عمل، عندك متعب مرهق، أقل تقدير لا بد لك أن تستيقظ قبل الفجر ولو ب10 دقائق، نية السحور، ولو أن تشرب ماء فقط، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: تسحروا فإن في السحور بركة. وفي رواية: خالفوا اليهود فإنهم لا يتسحرون. ما هي البركة في السحور؟ على عجالة. أولا استجابة الدعاء، في هذا الوقت ينزل الله تبارك وتعالى نزول يليق بجلاله فيقول: هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر. ثم بركة السحور تشملك رحمة الله تعالى، وبالأسحار هم يستغفرون. ففي السحور بركة غفلنا عنها في هذا الزمن، نأكل قبل أن ننام ثم لا نستيقظ لصلاة الفجر، بل وحتى للسحور. ثم وهذه أهم شيء، ضعها على رأس القائمة. سئل سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه، قال: كيف كنتم تستقبلون شهر رمضان؟ كيف كانوا يستقبلون شهر رمضان؟ قال: كان إذا دخل علينا شهر رمضان لا يجرؤ أحدنا على استقباله وفي قلبه مثقال ذرة من حقد على أخيه المسلم. شنو هذه النقطة؟ تصفية القلوب قبل أن ندخل شهر رمضان، تصفية القلوب قبل أن ندخل شهر رمضان. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا فيما بقي من شعبان، وأن يبلغنا شهر رمضان، وأن يعنا فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن برحمة منه هو أرحم الراحمين. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، توبوا إلى ربكم يرحمكم الله.
الحمد لله غفار الذنوب ستار العيوب علام الغيوب، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، وأشهد أن سيدنا وسندنا وملاذنا وتاج رؤوسنا ونور أبصارنا وطبيب قلوبنا ومؤسس عزنا ومجدنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله تعالى قد أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم ثنى بملائكة قدسه، ثم ثلث بكم بالعالمين من إنسه وجنه، فقال قولا كريما تعظيما وتفخيما لقدر نبينا وتفهيما لنا وتعليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام من وجهه الشريف، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أيها السادة، قبل الختام، عندنا برنامج بفضل الله تبارك وتعالى لشهر رمضان وللسنة الخامسة. الذي كان يصلي معنا في السنوات الماضية يعلم هذا البرنامج، لكننا للتذكير. أول فقرة في هذا البرنامج عندنا صلاة التراويح بفضل الله تبارك وتعالى 20 ركعة، وهي الأصل على المذاهب الأربعة، والذي لا يريد أن يصلي 20 لا نجبره، لكن لا تصلي 8. الذين قالوا بالصلاة 8 استدلوا بحديث أمنا الطهرة عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها وعن أبيها وصلى على زوجها، قالت: كان النبي عليه الصلاة والسلام لا يزيد على القيام 8 ركعات. فقال العلماء تعليقا على هذا الحديث: المقصود هنا ليست التراويح، بدليل الحرم المكي لا يصلون 8، الحرم المدني لا يصلون 8، المذاهب الأربعة بالاتفاق، بل حتى قال فقهاء المالكية 36 ركعة عندهم. فنحن نقول لا نلزم الناس ب20 ركعة، لكن لا تصلي 8، هذا أمر مستحدث. صلي 10، طيب ليش ما تصلي 6؟ صلي 4، بس 8 ماكو دليل، والله ماكو دليل 8. وأنا هذا الكلام أسأل عنه أمام الله. دليل تخصيص على التراويح 8 لا يوجد. المذاهب الأربعة والفقهاء الأربعة بالاتفاق قالوا لا توجد 8، وقديما كانوا لا يصلون 8، لا توجد 8 في الحضرة الحنفية، في الحضرة القادرية، سيدنا معروف الجوامع القديمة المذهبية 20. هذا البرنامج الأول. البرنامج الثاني عندنا بفضل الله تعالى في العشر الأواخر قيام، نبدأ من أول ليلة في العشر الأواخر قيام العشر الأخير، ومعها وجبة سحور لكل مصلي. البرنامج الثالث عندنا سلة رمضان. البرنامج الرابع عندنا وجبة إفطار جماعي لكل مصلي بفضل الله تعالى. وعندنا لجنة تسوق بفضل الله تعالى، لجنة مشتريات. السنوات الماضية بدأناها قبل 4 سنوات، شيء يسير فقط، تمر، لبن، شوربة. بفضل الله تعالى السنتين المضت 40 وجبة، كل مصلي ماعون تمن، فوقها فخذ شوي، يابسة مستلزمات كاملة. فنهيم بكم. تذكر، بعض الأخوة يقول وضع الاقتصادي، المادة شلون فلوس. تذكر دائما أنت تتعامل مع رب بيده ملكوت السماوات والأرض، وهو الذي يقسم الأرزاق. مو نعتمد على الموازنة وتخصيصات والدولار صعد، لا. تذكر كل ابن آدم كل نهار يستيقظ فيه ملك على رأسه يقول: اللهم أعطي منفقا خلفا، الآخر يقول: واعطي ممسكا تلفا. تذكر، أنفق ولا تخش من ذي العرش إقلالا. والصدقة في شهر رمضان كما أخبر الإمام ابن رجب في كتابه لطائف المعارف تصل إلى 1000 صدقة، الحسنة تصل إلى 1000. وتذكر من منا سيدرك رمضان القادم، فلنعمل في هذا رمضان الخير منا والذي يوفقه الله تعالى فليعمل خير لنفسه، ولا تفكر في مسألة المادة، فالرزق مسألة الرزق بيد الله عز وجل. هذا البرنامج أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في جهود الصادقين من المحسنين الذين عملوا معنا لسنوات، ولا ننسى أسأل الله تبارك وتعالى أن يجازي كل خير
بعض الأخوة كانوا السبب في تجهيزنا لمطبخ الخيرات بمجمدة حديثة وطباخ حديث. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم في ميزان حسنات كل من سعى وساهم وشارك ونشر ولو بالدعاء. وفي الختام أذكر نفسي وإياكم إن لم تنفع فلا تضر، ودائما كن مفتاح للخير مفتاح للشر، وإن لم تستطع أنت فعمم وانشر هذا الخبر لأقاربك لصدقة جارية لأهلك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا فيما بقي من شعبان وأن يبلغنا شهر رمضان. وفي الختام اللهم إنا ندعوك ونتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها أن تكون ساعة إجابة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الإسلام يا رب العالمين. اللهم انصر من نصرنا ونصر الدين واخذل من خذلنا وخذل الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولها شرارنا. لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين والمنافقين بالمنافقين وأخرجنا من بينهم يا ربنا سالمين غانمين. اللهم اصلح الراعي والرعية ووفق الأمة المحمدية. اللهم اجعل صلاتنا وسلامنا على الحبيب المصطفى بركة تنقذ بها العباد والبلاد. اللهم إنا نسألك في هذه الجمعة، نسألك في هذا اليوم المبارك، نسألك في هذه الساعة المباركة ولعلها أن تكون ساعة إجابة. اللهم إن لنا كان أحبة في رمضان الماضي في السنة الماضية كانوا يصومون معنا ويصلون معنا في هذا المسجد أو في خارجه، وهم الآن تحت التراب، لا أهل لهم ولا أنيس ولا أحباب. اللهم فاجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اجعلهم من أصحاب اليمين، اجعلهم ممن يقال لهم ادخلوا الجنة بسلام آمنين. اللهم لا تخرجنا من شعبان إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مبرور. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد رضيت عنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد ضمدت جراحنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد أصلحت حال عراقنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد أصلحت حال عراقنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد أصلحت حال عراقنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد وفقت شبابنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد نجحت طلابنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد سترت نساءنا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد حققت أمانينا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد أهلكت الظالمين منا. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد نصرت المظلومين منا يا رب. لا تخرجنا من شعبان إلا وقد غفرت جميع ذنوبنا يا رب. نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، إن كان لنا تقصير في رجب وشعبان فنسألك برحمتك أن تسامحنا يا رب. بارك لنا فيما بقي من شعبان، بلغنا شهر رمضان. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم رمضان إلينا غير فاقدين ولا مفقودين، غير فاقدين ولا مفقودين. أعنا فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعل بلدنا العراق بلدا رخيا رخيصا مدفوعا عنه الغلاء والوباء وسائر بلاد المسلمين. اغفر وارحم كل من أنشأ هذا المكان وعمل فيه لله من خير وإحسان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.